السلام عليكم، مرحبا بكم في قناة فيزيو تيفي. كنشكر الأخ فاضل معاد على الاستضافة ديالو ليا. دونك جو سوي بن قاسم سارة، أخصائية في العلاج الطبيعي والعلاج الفيزيائي، وباحثة في مجال لا ريدوكاسيون فيستيبولير واللي كنسميوها الدوار والدوخة ومشاكل الاتزان المتعلقة بأمراض الأذن الداخلية. إذن شنو هي la rééducation vestibulaire? La rééducation vestibulaire, c'est une spécialité qui est très récente. Elle a à peu près une trentaine d'années, donc c'est une spécialité qui est en plein essor, en pleine évolution. واللي كتهتم بالناس اللي عندهم مشاكل في الاتزان ومشاكل في الدوخة. هاد المشاكل هذه كتكون ناتجة سواء على أمراض اللي متعلقه بالجهاز العصبي المركزي لو سيستيم نيرفو سنترال، او لا مشاكل في الاذن الداخليه، يعني كيكون ان بروبليم بيريفيريك. دونك ما يمكنش لينا نهضروا على لا ريدوكاسيون فيستيبولير بلا ما نفهموا لو سيستيم دو ليكيليبر، يعني كيفاش الانسان كيحافظ على التوازن ديالو، خصوصا هاد الخاصيه هذه ديال التوازن موجوده معنا في كل دقيقه في كل ثانيه. واخا يكون الانسان جالس ناعس في وضعيه يعني مشي او لا، يعني كتكون مصاحبه معنا في جميع المراحل ديال الحياه ديالنا. دونك الجهاز ديال التوازن كيتكون اساسا من الاذن الداخليه اللي كتشوفوا هنايا اون بلو، وكتكون كذلك من الجهاز البصري اي لو سيستيم بروبريوسيبتيف، سا فو دير المستقبلات الحسيه والحركيه اللي موجوده في الجلد ديالنا، في العضلات ديالنا، وكذلك في المفاصل ديالنا. كيخص نربطو في لا ريدوكاسيون ديالنا اونتر هاد لي 3 سيستيم هادو باش تكون عندنا نتائج مزيانه، وباش نحاولوا نخففوا من لي سيمبتوم ديال الناس اللي كيعانيو من الدوخه او الدوار. وهنا كيخصنا نفرقوا ما بين دوخه ودوار، حيت سي با لا ميم شوز. الدوخه كتعني احساس بحال الراس ثقيل او خفيف، دونك سي اون سensation d'ébriété، وتقدر تكون ترانزيتوار خفيفه وكدوز. باغ كونطخ الدوار هو واحد الاحساس شديد ديال الدوخه، يعني الشخص كيقول لك كنحس بالعالم كيدور بيا، او لا انا كنحس براسي كندور على لا بيس اللي انا موجود فيها، وكتكون شديده واحد شي شويه. اذا كاين مجموعه من الامراض اللي كتعلق بالدوخه واللي ناتجه عن مشكل في الاذن الداخليه. كنركز على الاذن الداخليه لانه كاين امراض اخرى اللي كتعطينا هاد الدوخه هذه، بحال الانيميا، هبوط في الدوره الدمويه، مشاكل في الجهاز الهضمي، او لا مينوبوز، يعني كيكون مشكل هرموني الى اخره. يعني هاد لي كريتير او هاد الاسباب هادو سي تا اكسكلور. دونك حنا كنركزوا فقط على الدوخه اللي السبب ديالها كيكون مشكل في الاذن الداخليه. دونك كاين لو في بي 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 ولا لو فيرتيج بوزيشنيل باروكسيستيك بينا، هي واحد الدوخه حميده ومتناوبه، يعني كيكون السبب ديالها ميكانيكي، لان في الاذن الداخليه كيكون عندنا واحد الكريستالات، سون دي كريستو دو كربونات دو كالسيوم، محجرات صغيورين كيتكونوا من الكالسيوم اساسا، وكيكونوا مثبتين فوق واحد الماده جيلاتينوز، دونك جيلاتينيه. بسبب او لاخر هاد الكربونات دو كالسيوم، هاد الحجيرات هادو كيتحركوا من بلاصتهم وكيمشيو للقنوات الهلاليه في احدى القنوات الهلاليه ديال الاذن الداخليه. كما كتشوفوا عندنا هنايا 3 ديال القنوات هلاليه اللي هي متعامده مع بعضياتهم، وهاد التكوينه ما دارتش هكاك او هازار، فلان هاد القنوات الهلاليه هادو هما اللي كيخبروا الجهاز العصبي ديالنا او بعض المناطق في الجهاز العصبي ديالنا على الوضعيه ديال الراس ديالنا في الفضاء. دونك هاد القنوات الهلاليه فيها واحد السائل، واللي دونك ملي قلت لكم هادوك لي كربونات دو كالسيوم كنعني بهم هاد لي كربونات دو كالسيوم اللي كيكونوا مثبتين فوق الماده جيلاتينيه، واللي كاينين في هذا الجزء هذا اللي كيتسمى لو فيستيبول. السبب او لاخر هاد الكربونات كيمشيو من هاد البلاصه وكيدخلوا لواحد من هاد القنوات الهلاليه اللي فيهم داك السائل.
فبالتالي هاد لا ميغراسيون ديال لي كربونات دو كالسيوم كيعطيو اون انفورماسيون ايروني لو سيرفو، وبالتالي السيد او السيده كتحس بواحد الدوخه اللي هي كبيره بزاف. دونك سي اون كريز فيرتيجينوز كي فريمون انتونس، اي ابري كيجي معاها بلوتو كتكون ديكلونشي بواحد الوضعيه معينه. سافو دير كيقول لك السيد او السيده كنكون ناعس بالليل، اون فوا كندور على اليمين او لا على اليسار على جنبي لو فيرتيج كيبدا، او لا اون فوا كنوض من لو لي ديالي، او لا ملي كنبغي نهز شي حاجه من لو بلاكار اون هو، او لا ملي كنبغي نحزم مثلا الحذاء ديالي. يعني كيكون هذاك لو فيرتيج ديكلونشي بواحد لا بوزيسيون اكزاكت. سي بور سولا كنسميوه فيرتيج بوزيسيونيل. لي باروكسيستيك لانه كيدوم ثواني قليله، دونك 30 ثانيه حتى 90 ثانيه غران ماكسيموم، اي بوي il s'estompe. الناس اللي كيجيوهم هاد لي كريز ديالو يعني بصفه مستمره غالبا ما تيفيكسيو لو ريغار ديالهم. دونك اون فوا هاد لا بيرسون هاديك elle fixe le regard ديالها في ان بوين ديفيني، لو فيرتيج s'estompe. سي بور سولا كون لابيل بينا. الاسباب ديالو كثيره بزاف، ولكن كاين مجموعه من الطرق العلاجيه اللي غادي نشوفوها اللي غنتكلم لكم عليها من بعد، واللي غالبا في حصه وحده جوج او ثلاثه على الاغلب ما كيبقاش نهائيا هذا المشكل. دونك هذا السبب ديالو ميكانيكي ناتج على هاد الكريستالات اللي كيهاجروا المكان ديالهم، كيصيب plus les femmes que l'homme. Et puis il peut parvenir à tout âge، ما عندوش واحد لاج معين. بلوتو ابري كاين لا نيفريت فيستيبولير او لا التهاب ديال العصب الثامن، هذا التهاب فيروسي. دونك ماشي بحال لو في بي بي بي، هذا كيدوم لساعات يعني بلوتو لايام، لانه ناتج على واحد الفيروس. طونك لو فيروس باقي اذا الفيرتيج حتى هو كيبقى، غير هو تيكون ما معاه ني تروبل دوديسيون، يعني ما كيكونش مشاكل السمع، كيكون السمع مقاد، وما كيكونوش لي تروبل نيورولوجيك. السيد او السيده كيتشكى فقط من دوخه واللي هي مستمره، على عكس الفي بي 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 كذلك كتكون دوخه مصاحبه بعض الاحيان بدي فوميسمون، كتقدر تكون ناتجه على هاد المشكل ديال لا نيفريت فيستيبولير. هذا بوحدو يعني كيتسمى لو في بي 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 دو لينتاي هيمينواي، كيكون اون كومبليكاسيون تاع لا نيفريت فيستيبولير. امراض اخرى بحال لوميسيون فيستيبولير، كاين كذلك لو سيندروم دو مينيير، هذا كيتصاحب معاه بالاضافه للدوخه كيكون طنين في الاذن، وكتكون مشاكل في السمع، يا اما فقدان السمع كلي او لا كينقص السمع. كاين نقطه مهمه كذلك في المجال ديال لا ريدوكاسيون فيستيبولير، واللي هو شي لي بيرسون زاجي، يعني الناس الكبار في السن اللي كيطيحوا باستمرار، يعني لي شوت شي لي بيرسون زاجي واحد الظاهره كبيره بزاف، وكما كتعرفوا لي كونسيكونس سون دي فوا تري تري غراف، يعني الا ما كانوش دي فراكتور غراف كتكون لا مور. دونك الترويض الطبي في هذا المجال هذا كيلعب دور كبير في لا بريفونسيون دي شوت، باش هاد الناس هادو ما يوقعش لهم حوادث اللي كما قلت دي فوا كتكون مميته، واللي السبب ديالها كيكون شيخوخه في الاذن الداخليه، بالاضافه كما كنعرفوا كتكون شيخوخه بالنسبه للمجموعه من الاعضاء الاخرى اللي كتدخل في التوازن ديال الجسم ديالنا. دونك المشاكل ديال الاذن الداخليه ما elle ne se manifeste pas uniquement بلي فيرتيج، مي كذلك في مشاكل الاتزان او لا السقوط المستمر. العلاج الطبيعي بالنسبه للدوخه ومشاكل ديال الاتزان ما كيهتمش فقط بالامراض يعني المتعلقه بالاذن الداخليه، بل كذلك بعض المشاكل الاخرى اللي عندها علاقه مع لي ترونسبور، او لا الناس اللي ما كيقدوش يركبوا مثلا في السيارات ديالهم، الناس اللي ما كيقدوش يطلعوا مثلا في لي زاسونسور، الناس اللي عندهم خوف من المرتفعات، الناس اللي ما كيقدوش يمشيو في الطائره او لا يمشيو في الباطو الباخره الى اخره، كنسميوهم لو مال دو ترونسبور. هاد الناس هادو اللي كنقوموا بالفحص ديالنا ما كنلقاو حتى شي مشكل في الاذن الداخليه، يعني المستقبلات الحسيه اللي كاين في الاذن الداخليه الفونكسيون كوريكتومون بيان، بل فقط هاد الناس
بحال كنقولوا لوغي انترن ديالهم كتكون اناكتيف. دونك حنا ببعض التمارين الخاصه كنحاولوا نعوضوا الاذن الداخليه ديالهم باش ما كيبقاش عندهم هذا المشكل ديال الخوف من لي ترونسبور. الامراض ديال الاذن الداخليه ما كانتش معروفه لانه ما كانوش اختصاصيين ديال الانف والاذن والحنجره اللي مختصين في الامراض ديال الدوخه، لان كما قلت لكم هذا المرض هذا ممكن يكون مصاحب بدي فوميسمون بدي نوزي، يعني دي سيمبتوم غاستريك، اي دونك لو باسيون كيمشي عند ان غاسترونتيرولوج وبالتالي بعد التحاليل والفحوصات ما كيلقى عنده والو. هاد الامراض كذلك ديال الدوخه كتقدر تكون مصاحبه بدي سيفالي دو لا ميغرين، دونك كيمشي عند الطبيب ديال الجهاز العصبي وفي الاخير ما كيلقى والو. دونك شحال هادي كان مشكل في التشخيص ديال المرض باش نعرفوا السبب ديال هذا المرض، ولكن هاد الامراض هادي كانت ومن شحال هادي دابا يعني لحسن الحظ بداو الاطباء ديال الانف والاذن والحنجره كيختصوا في المجال ديال الدوخه، وبالتالي ولا التشخيص كيتم بدقه ولينا كنعرفوا الاسباب بدقه ديال هاد الامراض اللي كتعطينا الدوخه. Sinon c'est 40% des consultations chez les médecins généralistes كيكونوا من الناس اللي كيعانيو من الدوخه ومشاكل في الاتزان. بالنسبه للفحوصات فالطبيب المختص كيقوم بمجموعه من الفحوصات اللي كتبين لنا بدقه شكون هو العضو اللي فيه المشكل في داخل الاذن الداخليه. وكما قلت لكم الطبيب المختص هو فقط اللي يقدر يعطينا بالضبط التشخيص ديال هذا المرض. اذا ملي كيتقدم عندنا المريض او المريضه اللي مصابه باحد الامراض ديال الاذن الداخليه من اجل العلاج، كيقوم الاخصائي في العلاج الطبيعي بالفحوصات ديالو اللي هي اون ايتاب تري امبورطونط باش كنشوفوا التطور ديال المرض عنده وباش كنقدروا نختاروا التمارين المناسبه ديال الحاله ديالو. يعني المختص في هذا المجال هذا كيكون عنده مجموعه من الوسائل باش كيحاول سواء يعني يحد من المرض بحال لو كا ديال لو في بي بي بي، ف خلال مجموعه من التمارين ما كيبقاش نهائيا هذا المرض هذا، اولا بحال لو كا ديال لانيفريت كنخدموا على التوازن ديال الشخص، وسينو بحال لا كريز دو مينيير كنحاولوا نسباسيو ما بين لي كريز، وكنحاولوا ان السيد او السيده نعلموا بعض التمارين اللي خصو يقوم بها بشكل مستمر في المنزل ديالو. في النهايه ديال كل حصه لابد كذلك من ان نقوموا بلو بيلان ديالنا اولا الحصه اللي كتبعها، هكا كنشوفوا ليفولوشن ديال لو تريتمون ديالنا. سي اون ايتاب كي تري تري امبورطونط. العلاج الطبيعي بالنسبه لو في بي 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 كنحتاجو فقط اون طابل عاديه اي بي les lunettes de Frenzel si c'est possible, sinon on peut travailler sans les lunettes de Frenzel باش كنشوفوا الرأة ديال العين اولا اللي كتسمى لو نيستاغموس. دونك سي لو نيستاغموس الاتجاه ديالو ولا فريكونس ديالو هي اللي كتبين لنا شنو هي القناه الهلاليه اللي هي مصابه، وبالتالي كنختاروا المناوره اللي هي مزيانه سيتادير لا مانوفر اللي غادي تمكننا من ان نعالجوا هذا المريض. بالنسبه للحصص ديال الترويض الطبي فهي كتكون في واحد الجو ملائم، كنحاولوا نريحوا المريض ما امكننا لانه كيكون في واحد الحاله تاع لو ستريس، التوتر، التخوف الى اخره. فكنبداو بطبيعه الحال بون سيونس ديال لا ريلاكساسيون، عاد ابري كنشوفوا لو بيلان ديالنا وكنشوفوا الحاله ديال المريض ديالنا باش كنقوموا بتمارين مناسبه في واحد الاجواء اللي كتكون مناسبه كذلك باش نحصلوا على نتائج جد مرضيه. في الحاله تاع لو في بي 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 حصه وحده جوج حتى لثلاثه كافيين تماما باش يمشيو هذوك الاعراض او المرض. كتكون عاوتاني متابعه من عند الطبيب المختص. بالنسبه للامراض الاخرى كتكون من 10 الحصص حتى ل 15 الحصه، وهنا كنمشيو للتمارين من مستوى اخر يعني مغايره لو فيرتيج بوزيشنال باروكسيستيك بينا.
وكذلك كتم يعني بواحد الطريقه امنه وفي اجواء جد مناسبه، حيت خاصنا لا بد نفكر في الحاله النفسيه ديال المريض ديالنا ويكون اون سيكوريتي. سا سي لو بلوز امبورطون. النصيحه اللي غنقدم للاباء اللي عندهم اطفال، النصيحه دائما كنقولها في الندوات ديالي، يخليو الاطفال ديالهم يلعبوا ويجريوا، لان كما قلنا في الاول الاذن الداخليه الوظيفه ديالها هي انها ديتيكت لي موفمون ديال الراس وديال لو كور ديالنا. دونك هي اللي كتعلم الجهاز العصبي ديالنا بالحركه ديال الجسم ديالنا وديال الراس ديالنا، وكذلك كتعلم على لا فيتيس باش حنا كنمشيو، يعني السرعه ديال المشي ديالنا ولا السرعه الجري ديالنا، واش حنا في حاله سكون في حاله حركه. دونك الاذن الداخليه هي اللي كتوصل المعلومه للجهاز لبعض المناطق بالجهاز العصبي المركزي، وكذلك الاذن الداخليه هي اللي كتثبت لنا الصوره اللي كتشوفها العين. يعني العين هي غير وسيله اللي كتلتقط الصور، ولكن شكون اللي كيخلينا نشوفوا بواحد الطريقه واضحه ومزيانه فهي الاذن الداخليه غراس او ريفلكس فيستيبولو اوكولير. دونك سي بور سا الناس اللي عندهم الدوخه غالبا كتكون عندهم اون فيزيون فلو، يعني ما كيشوفوش مزيان، اولا كتكون عندهم الظاهره ديال لوسيوبسي، يعني كيشوف الصوره بواحد الطريقه مهزوزه. فبالتالي كما قلت لكم الاذن الداخليه خليو الاطفال ديالكم يلعبوا من الصغر ديالهم، لان لو فيت انه كيلعب في لا ترامبولين ولا كيلعب في الارجوحه ولا كيجري، فهو كيهيج الاذن الداخليه ديالو كيروضها من الصغر. هذاك الشيء علاش في الكبر كنلقاو الناس كيقدوا يطلعوا في الباخره ولا في الطائره بشكل عادي وناس لا. يعني الترويض ديال الاذن الداخليه كيبدا من الصغر. لا ما نقولوش الطفل ديالي لا الطفل ديالي حركي بزاف، لا، نخليو الاطفال ديالنا يلعبوا ويعيشوا حياتهم بطريقه طبيعيه جدا. نصيحه اخرى هو ان هاد الامراض ما نستهنوش بها، لانه كل ما كان التشخيص مبكر كل ما كان العلاج ناجع. وكما قلت لكم في لو فيرتيج بوزيسيونيل باروكسيستيك بين حصه وحده جوج حتى 3 ماكسيموم لو باسيون اي غيري. سينو بور لي زوتر باثولوجي كتاخذ ما بين 10 الحصص حتى ل 15 الحصه، ولكن الا كان التشخيص مبكر. الا تعطلنا التشخيص او الا تعطلنا يعني الانترفونسيون ديال لو كيني او المعالج المختص، كتولي النتائج اقل من الى جا في وقت مبكر. كنشكر الاخ معاذ فاضل على الاستضافه ديالو ليا المره الثانيه. الفكره ديال لاشين فيزيو تي في سي اون تري بون ايدي، يعني بحال مثلا في كندا اللي دوزت فيها ماشي وقت قليل كيستعملوا تما هذا النوع من لا سنسيبيليزاسيون سواء للناس او للاخصائيين. دونك هذه فرصه باش نعرفوا بالمهنه ديالنا وحتى الناس يفهموا شنو هو العلاج الطبيعي، شنو هو العلاج الفيزيائي، شنو هما التخصصات اللي كيساهم فيها العلاج الطبيعي باش يحسن لهم طريقه العيش ديالو. لانه في الاول او في الاخير المعالج الطبيعي هو اللي كيدوز واحد الوقت كبير مع المريض، يعني بغض النظر على التمارين او لا على العلاجات اللي غيقدمها له، فهو كيقدم له حتى علاج نفسي وبتاتر ميم كيدخل حتى في الاسره ديالو والحياه الشخصيه ديالو. يعني كيلعب واحد الدور كبير في لاميليوراسيون ديال لا كاليتي دو في ديال الناس. دونك شكرا encore une fois la chaîne Physio TV والاخ فاضل معاذ على الاستضافه ديالو.